النهاردة هنعمل مع بعض أحلى كحك على السخن. كحك الأمهات والجدات كده، كحك بريحة زمان، بذكريات زمان. كحك جميل جدا وأحلى كحك هتاكلوه الكحك على السخن. شايفين؟ وأقول لكم على كل أسرار الكحك ازاي يطلع معاكي ناجح ومفرغ كده من جوه والملبن سايح كده. بسم الله ما شاء الله، أحلى كحك هتاكلوه. يا رب يا رب كل اللي يحط لايك للفيديو ده يصلي عند حبيبك محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. مجهزة معايا هنا كيلو من الدقيق مخصص للكحك والبسكوت. هننخله كويس جدا. لو انت هتستخدمي دقيق متعدل استخدامات او دقيق سايب من عند العطار، شيلي معلقتين كبار من الدقيق واستبدلي مكانهم معلقتين من النشا عشان الدقيق والوصفة تطلع معاكم مظبوطة جدا. تمام. هنضيف 50 جرام من السكر البودر، معلقتين كبار من اللبن البودر، معلقتين كبار من دقيق البسبوسة، ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر في حدود 5 جرام، ورشة ملح، ونقلب كل مكوناتنا، واربع معالق من السمسم. تمام. انا ما ضفتش ريحة كحك. لو متوفر عندك ريحة كحك وبتحبي ريحة الكحك استخدميها. انا بحب استمتع بطعم السمنة البلدي. تمام. وهنا ربع معلقة من الخميرة، اقلبها مع معلقتين سكر في كوباية الا ربع من المية الدافية. تمام. في حدود 200 مللي من المية الدافية. لو عايز تستخدمي لبن ممكن تستخدمي لبن، بس اللبن بيأثر عمر الكحكاية. نزلت عليهم ب 550 جرام من السمنة السخنة أو المقدوحة. أنا مش بنقدحها قوي، يعني مش بنحرقها. أهم حاجة تسخن معانا، وبنعمل تيست كده بالدقيق. ننزل بالدقيق كده، أول ما نلاقي الدقيق كده بدأ يحمر معانا في السمنة بنشيلها، وبننزل بها على الدقيق، بنسيبه يهدى كده شوية، وبعدين نبدأ نبس. نفضل نبس فيه لحد ما تلاقي الدقيق بتاعك بقى شبه العجينة، إنه ما عادش محتاج كمان مية. تمام. دي أهم مرحلة وأحسن مرحلة، يعني ان انت تشتغلي فيها براحتك. ان كده كده طول ما هو ما فيش فيه ميه او اي حاجه سايله مش هيجرى له اي حاجه. ونفضل نعجن ونعمل فيه كده ولحد ما الدقيق بتاعنا يتبس كويس جدا ونشرب السمنه بتاعتنا. هننزل بقى بالميه والخميره. هننزل بالميه والخميره كده بالتدريج، ما بنزلش بها كلها مره واحده. ونفضل نقلب كده لحد ما العجينه بتاعتها تتشرب الخميره والميه. مش بنعجن عشان ال... ال... الكحكايه ما تعضمش منك. تمام. بنعمل تيست كده للعجينه اللي لقيناها بتشقق او كده لسه محتاجه سوائل، بننزل ببقات الميه بالخميره بتاعتنا، ونبدا نلم كده الكحك بتاعنا في ايدنا. ميزه معلقتين دي البسبوسه ان الكحكايه ما تلزقش معاكي في سقف حنكك. تمام. بتخلي الكحكايه كده حلوه معاكي وما تلزقش في سقف الحنك او تليخ كده في سقف البق زي ما بنقول كده. هنا بقى عملت كده وجربت معاها المنقاش، طلعت ما شاء الله جميله جدا. هنبدا نغطي بقى بكيسه زي ما احنا شايفين كده، بلاش هدمه او اي حاجه تانية عشان ما تشربش السمنه بتاعتي. هنجهز مع بعض بقى ال الملبن بتاعنا. طبعا كان معجون معايا، وابدا اكوره كده زي ما احنا شايفين. حابه تضيفي له سمنه، بس انا المره دي استخدمت من غير معجونه بسمنه. تمام. انا كنت عامله معاكم كحك قبل كده، فدي كان فايض من غير معجونه بسمنه خالص. ونبدا بقى نكور بقى كده ونحشي. بنوزن مع بعض الكحكايه في حدود 25 جرام بالظبط. تمام. غير الملبن. حابة بقى تعملها 20 جرام، حابة تعملها 25 جرام. أنا عملتها كلها 25 جرام. بنلين كده الكحكاية كده العجينة بين إيدينا كده، وبعدين نفردها ونكورها كده ونحشيها بالملبن. حابة بقى تحشيها بعجمية بملبن بسادة عجوة اللي انت حاباه. ونبدأ بقى ننقش مع بعض كده النقش بتاعنا الجميل زي ما انتم شايفين كده. عندك بقى قوالب، بنستخدمي قوالب. عندك المنقاش، عندك اللي هي الحاجات البلاستيك دي اللي بننقش بها. بسم الله ما شاء الله اللي انت حباه. طبعا الصواني ما بنديهاش ماده دهنيه. احنا بقى بناخد العجينه بتاعتنا كده بنلينها. طبعا احنا في الشتاء ما تكوريش العجينه كلها مره واحده وتبصموها كلها مره واحده، لا. اللي تعملي صاج صاج وتدخليه الفرن بتسويه. طبعا الكحك المحشي بيتسوى على درجة حرارة 200 أو 220 على حسب نوع الفرن عندك أو حسب درجة حرارة الفرن عندك. تمام. لحد ما بتحمر وياخد لون معاكي، ما بنشغلوش الشواية. بت بتحط الرف الوسطاني ده بتطلعيه لفوق تحت الشواية فوق خالص كده، عشان على ما يستوي يكون خد لون. تمام. عشان ما تشغليش الشواية ولا تحتاجي للشواية. بترفعي الرف
بتاع البوتاجاز الوسطاني بترفعيه لفوق قريب للشوايه عشان على ما يستوى يكون خد لون معاك. تمام. لو انت لسه محطتش لايك للفيديو حط لايك واعملي شير للفيديو، هتحفظيه عندك وعشان هتحتاجيه باذن الله. احلى كحك على السخن بصراحه، انا من الجماعه اللي بميل للكحك اللي على السخن. هنا بقى دي القوالب الخشب بنبدرها بدقيق كده الاول عشان الكحكايه ما تلزقش معانا، شايفين؟ وتطلع الرسمه كده واضحه معانا كده. تمام. هخلص كل الكميه كده. انا حبيت اعمل معاكم كل النقشات اوريكم كل النقشات اللي انا والقوالب اللي انا مستخدماها. القوالب دي جميله جدا، بتدي اشكال حلوه وبتسهل عليك النقش كمان. بقى لو عندك اولادك بقى انت تكوري تحشي ملبن وتكوري لهم وتدي لهم هم بقى يعملوا بالبصمات الخشب دي او بالبصمات البلاستيك، هيريحوا معاكي ويسعفوكي وتسوي على طول. تمام. اهم حاجه الصاج اللي بيشكل على طول ما نسيبوش نركنه جنبنا عشان الخميره ما تشتغلش والرسمه بتاعتك تروح منك. دي اهم معلومات حابه اقولها لك تاخدي بالك منها، عشان دي الشكاوي اللي بتجيلي كتير او اسئله كتير. ليه النقشه بتروح مني مع ان متبع المقادير؟ عشان بتركني السجان بعد ما تنقشيها جنبك. ونخلي بالنا ما نكورش كل العجينه مره واحده، هتنشف منك وهتغلبك وانت بتنقشيها. تمام. عشان احنا في السقعه. هنا ده اول صاج هدخله بقى الفرن على درجه حراره 220. اول ما خرج شايفين النقشه زي ما دخلت زي ما خرجت، وجميل جدا وتحفه. والملبن بتاعنا ما خرجش من الكحكايه. تمام. شايفين؟ خطيره جميله جدا. بوريكم كل النقشات اللي احنا عملناها سوا، وبوريكم ان هي زي ما دخلت زي ما خرجت بالظبط. بسم الله ما شاء الله، احلى كحكه هتاكلوه ويعيش معاكم من السنه للسنه. قولوا لي بقى رأيكم في الكحك بتاعي، ومين بقى اللي جربه السنة اللي فاتت وعجبه. شايفين الكحكية كلها لونها موحد زي ما احنا قلنا. ما بنشغلش الشواية، بنحط الرف الوسطاني فوق تحت الشواية كده على ما الكحكية بتستوى بتكون خدت لون. شايفين؟ هنا بقى كنت حشيت مكسرات ما شاء الله، كحك مكسرات جميل جدا، كحك ملوكش. الكحكاية مفرغة من جوه والملبن سايح وجميل جدا، وبسم الله ما شاء الله عليه، خطير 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 خطير. شايفينك الملبن سايح ازاي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وانتظرونا في فيديو جديد ووصفة جديدة، وما تنسوش اللايك عشان يظهر لكم كل الوصفات اللي تنزل جديدة بإذن الله.